وقمت أناجيك أقوم بالليل والأسحار ساجية أدعو وهمس دعاء أدعو وهمس دعائي بالدموع الله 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 أدعو وهمس دعائي أدعو وهمس دعائي الله الله بالدموع ندي بنور وجهك إني عاد بنور وجهك يا رب إني عائذ وجيل ومن يعذ بك لن يشقى إلى الأبد الله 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 مهما لقيت من الدنيا وعارضها فأنت لي شغل عما الله فأنت لي شغل عما يرى جسدي الله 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 تحلو مرارة عيش في رضاك يا رب الله تحلو مرارة عيش في رضاك ولا أطيق سخطا على عيش من الرغد الله الله من لي سواك يا رب الله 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 ومن سواك يرى ما في قلبي ويسمع كل الخلائق ظل في يد الصمد الله الله وقمت أناجيك يا من ترى خفايا القلوب ولسنا نراك دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا لك الحمد والمجد والكبرياء
وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا. ناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا عزمنا في ليلة القدر أن ندعوك في أولها، وأن ندعوك في أوسطها، وأن ندعوك في آخرها. عزمنا أن نبقى منكسرين على بابك، ضارعين على أعتابك، منطرحين بين يديك، رافعين أيدينا إليك، متوجهين بقلوبنا إلى حضرتك. اللهم إنا عزمنا بتوفيقك أن نقوم بين يديك، اللهم رجاء أن تقبلنا، ورجاء أن تعطينا، ورجاء أن تكرمنا، ورجاء أن تلحقنا بعبادك الصالحين. اللهم إن أعمالنا لا تليق أن ترفع لحضرتك. اللهم وإن سوابق إجرامنا نستحي منها أن تعرض بين يديك، غير أننا نتشبه بعبادك الصالحين، فإن عبادك الصالحين يسألونك في هذه الليلة، ونحن عزمنا أن نتشبه بهم. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع دعاءنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. أنت أقرب إلى كل واحد فينا من حبل الوريد، أنت تسمع خفقات قلوبنا. سبحانك ما أجملك، سبحانك ما أحلمك، سبحانك ما أسمعك، سبحانك ما أبصرك، سبحانك ما أجلك، سبحانك ما أقواك، سبحانك ما أبصرك، سبحانك ما ألطفك، سبحانك ما أكرمك. سبحانك كم نحبك، سبحانك كم نحبك، سبحانك نعمك علينا كثيرة لا نعدها ولا نحصيها. أنعمت علينا بالعافية، وأنعمت علينا بالسلامة، وأنعمت علينا بالإسلام، وأنعمت علينا بالإيمان، وأنعمت علينا بالقرآن، وأنعمت علينا بالصيام، وأنعمت علينا بالصلاة، وأنعمت علينا بالصدقات، وأنعمت علينا بأن أدخلتنا بيوتك، رضيتنا أن ندخل بيتك. وقد جرت العادة ألا يدخل أحد بيته إلا من رضي عليه. يا رب لك الحمد أدخلتنا بيتك، يا رب لك الحمد أدخلتنا بيتك، يا رب لك الحمد جمعتنا مع صالحي خلقك، يا رب لك الحمد أوقفتنا كما يقف صالح خلقك، يا رب لك الحمد علمتنا أن نذكرك، يا رب لك الحمد أجريت دموعنا، يا رب لك الحمد لينت قلوبنا، يا رب لك الحمد أجريت اسمك الأعظم على قلوبنا. اللهم فزدنا ولا تنقصنا، اللهم فزدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا لك حبا ومنك قربا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، والعمل الصالح الذي يقربنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا،
ومن أهلينا ومن أموالنا ومن أولادنا، واجعل حبك أحب إلينا من الماء البارد على الظمأ. يا حبيب القلوب، يا حبيب القلوب، كيف لا يحب مثلنا ربا كريما معطاء؟ كيف لا يحب مثلنا ربا جوادا؟ كيف لا نحب ربا كريما؟ كم ذا سترتنا وقد لقيتنا على المعاصي. نستغفرك ونتوب إليك. مرارا ما نشرت ذكرنا الخير بين العباد وسترت عنهم فضائحنا. يا ربنا لك الحمد. نستغفرك ونتوب إليك. إلهنا لقد لقيتنا على المعاصي ولم تمنعنا من هوائك، ولم تمنعنا من مائك، ولم تمنعنا من غذائك. اللهم فلك الحمد، اللهم فلك الحمد. لك الحمد لم تفضحنا، لك الحمد لم تنشر ذكرنا السيء بين العباد. لك الحمد على ما كان منك، لك الحمد على ما كان منك، لك الحمد على ما كان منك. من كل خلية من خلايا وجودنا نحمدك ونثني عليك ونمدحك كما تحب أن تمدح ويثنى عليك. اللهم لك الحمد على ما كان منك، فلا تؤاخذنا بما كان منا. يا عوادا بالعطايا، يا عوادا بالنعم، يا عوادا بالخيرات، يا عوادا بالبركات، يا عوادا بالعطايا. جاءك العوادون بالذنوب، جاءك العوادون بالذنوب، وحقك جئنا إلى بيتك نحمل أوزار الذنوب، وحقك جئنا إلى بيتك نحمل من الخطايا ما تنوء به الجبال. نرجوك أن تغفره، نرجوك أن تسامحنا، نرجوك أن تتجاوز عنا، نرجوك أن تعفو عنا. إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. العفو يا مولانا، العفو يا مولانا. الليلة ليلة العفو، الليلة ليلة المسامحة، الليلة ليلة التجاوز، الليلة ليلة المغفرة. اغفر اغفر يا مولانا، اغفر اغفر يا سيدنا، اغفر اغفر يا إلهنا. اعف عنا يا كريم، اعف عنا يا كريم. وحقك ما أردنا بمعصيتك أن نبارزك بالمعاصي، غير أننا زلت أقدامنا لأننا ضعاف، نضعف أمام الشهوات، ونضعف أمام الشياطين، ونضعف أمام النفس الأمارة بالسوء. يا جابر العثرات، يا جابر العثرات، يا جابر العثرات. عثرت أقدامنا، عثرت أقدامنا، عثرت أقدامنا. اجبرنا يا مولانا، اجبرنا يا مولانا، اجبرنا يا مولانا. انتشلنا من هذه الذنوب والمعاصي. اللهم باعدنا عن الذنوب والمعاصي، اللهم حل بيننا وبين الذنوب والمعاصي. جئنا إليك نطلب عفوك، جئنا إليك نرجو رفدك، دخلنا بيتك نحتمي بحمايتك. لن نخرج حتى تعفو عنا، لن نخرج حتى تغفر لنا، لن نخرج حتى تسامحنا، لن نخرج حتى تغفر لنا. يا غفار، يا غفار، يا غفار، يا غفار، يا غفار، يا غفار. يا من سترتنا في الدنيا لا تفضحنا في الآخرة. ونحن هنا تائبون، ونحن بين يديك تائبون، عبادك في بيتك، وأنت تسمع في قلوبهم يتوبون إليك. نستغفر الله، نتوب إلى الله، نستغفر الله، نتوب إلى الله، نستغفر الله، نتوب إلى الله. التوبة يا مولانا، التوبة يا مولانا، العفو يا مولانا. لا تؤاخذنا يا مولانا. يا حسن التجاوز، يا حسن التجاوز. تجاوز عن عبادك الخطائين، تجاوز عن عبادك السيئين. جئنا إليك مجتمعين حتى تشفعنا ببعضنا. إن كان فينا من ارتكب العظائم فإن فينا من أقبل عليك. يا رب هب المسيئين منا للمحسنين، هب المقصرين منا للمجتهدين، هب البعيدين منا للقريبين، هب المقطوعين منا للموصولين، هب الجفاة منا للمحبوبين. وهبنا لرحمتك يا مولانا، وهبنا جميعا لليلة القدر يا مولانا، وهبنا جميعا لعفوك في ليلة العفو الأعظم يا مولانا، وهبنا جميعا لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا مولانا. شفعنا ببعضنا، وشفع فينا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك ترى شبابا يجلسون على العتبات، وإنك ترى نساء يجلسن على الأعتاب، وأنت ترى رجالا يضعون جباههم على الأراضي، ويضعون أنوفهم على عتبات بيتك. يا كريم،
يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم. نظرة يا مولانا، انظر إلينا يا مولانا، تحنن علينا يا مولانا، حن علينا يا مولانا، تلطف بعبادك يا مولانا، أكرم عبادك يا مولانا، سامح عبادك يا مولانا، تجاوز عن عبادك يا مولانا برحمتك بكرمك بجودك بعطفك. اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، لا تكلنا إلى غيرك طرفة عين، أصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. لا رافع إلا الله، لا خافض إلا الله، لا معطي إلا الله، لا مانع إلا الله، لا معز إلا الله، لا مذل إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. املأ هذه القلوب من محبتك، املأ هذه القلوب من حنانك، املأ هذه القلوب من عطفك. أحبنا واصطفينا، أحبنا واصطفينا، واجعلنا محبين محبوبين. نادنا في الدنيا مع المحبين والمحبوبين، اقبضنا إليك مع المحبين والمحبوبين، احشرنا مع المحبين والمحبوبين. نادنا يوم القيامة مع المحبين والمحبوبين، أدخلنا الجنة مع المحبين والمحبوبين. يا حبيب القلوب، يا حبيب القلوب، يا حبيب القلوب، أنت الحبيب يا رب، أنت إلفي وأنت مني قريب. يا طبيبا بذكره يتداوى كل قلب سقيم، فنعم الطبيب، نعم الطبيب أنت يا رب، نعم الحبيب أنت يا رب، نعم الرب أنت يا رب، نعم الخالق أنت يا رب. اللهم املأ قلوبنا من محبتك، اللهم املأ هذه القلوب من عطفك، اللهم املأ هذه القلوب من حنانك، اللهم اجعل قلوبنا تشتعل بمحبتك وتنشغل محبتك وتنشغل بمحبتك وتنصرف إلى محبتك وتشتغل بمحبتك وتعيش على محبتك. املأ قلوبنا من محبتك، أسكن محبتك قلوبنا، أسكن محبتك قلوبنا. يا كريم يا كريم يا كريم، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، أجب دعاءنا، واستر ذلاتنا واستر زلاتنا، وارحم مصابنا، واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصلى الله على سيدنا محمد، وصلى الله على سيدنا محمد، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.